السلام عليكم، كنتمنى كلشي يكون بخير وعلى خير. اليوم الوصفه ديالنا وصفه سهله وسريعه دغيا كتوجد في دقائق واقتصاديه. الوصفه اليوم هي هذا الدسر كيف ما كتشوفوا حطيناه في كويسات صغار فيه المكونات لذاذ ومتواجدين وكاينين في كاع الدور. خليكم مع المقادير والطريقه. غادي نحتاجو واحد نصف لتر ديال الحليب، غادي نحتاجو 60 غرام ديال السكر، غادي نحتاجو 2 صفر بيضه، غادي نحتاجو 60 غرام ديال النشا، غادي نحتاجو واحد 60 حتى ل 65 غرام ديال الكريمه السائله اللي هي لا كريم فريش، غادي نحتاجو واحد ساشي ديال الفاني، غادي نحتاجو 60 غرام ديال الشوكولا للدهن، وغادي نحتاجو واحد الباكيه ديال صابلي قطعناها هكا طريفات صغار. ندوزو للطريقه. غادي نبداو على بركه الله نخويو نسترو ديال الحليب في كاسرونه، غادي نتبعوه ساشي ديال الفاني، غادي من بعد نديرو السكر، صفر ديال البيض، وغادي نديرو في الاخر النشا، وغادي نخلطو بالضرب ديالو هادشي مزيان حتى يتجانس. ومن بعد ما تجانسو لينا هكا مزيان غادي نحطوهم فوق البوطه، وغادي نشعلو عليهم البوطه ناقصه، وحنا كنحركو باش ما يحتلش لينا داكشي لتحت. هذه كريم باتيسير عاديه وغنبقى كنحرك هكا ونستمر في التحريك. ومن بعد ما عقدت لينا بحال هكا كيف ما كتشوفوا راه كتجي ليس ورطبه، غادي نطفيو عليها البوطه وغادي نحطوها في شي طبسيل. من الاحسن تحطوها في شي طبسيل بحال هكا باش تبرد، وغادي نبقى كندير لها بحال هكا حتى تبرد مزيان ونستمر في التحريك ديالها هكا حتى تبرد. ومنين بردات لينا لا كريم باتيسير ديالنا غادي نزيدو عليها لا كريم فريش، وغادي نستمروا في التحريك. منين خلطنا لا كريم فريش ولا كريم باتيسير مزيان حتى تجانسوا، قسمناهم على جوج، كميه غادي تكون قليله وغادي نخليوها بحال هكا، وقسمنا البارتي الاخرى وهكا شويه كثيره وهي اللي غادي نزيدو عليها شوكولا طارتيني. وغادي نخلطو مزيان هاد الشوكولا مع لا كريم باتيسير. منين خلطناها هكا مزيان كيف ما كتشوفوا حتى تجانسات، غادي نحطوها عن جنب، وغادي ناخذوا لا كريم باتيسير اللي ما درنا فيها حتى شي حاجه، درنا فيها غير الفاني، وغادي نشدو معلقه صغيره وغادي نحطوها في الفيغين لتحت. الا عندكم شي كويسات بحال هكا غنحطوها بحال هكا لتحت، وغادي ناخذوا كويس الاخر ونعمروها، وغادي نستمر هكا حتى نكمل كاع الكويسات اللي عندي. ومن بعد ما عمرنا لي فيغين ديالنا غادي نبداو كنهزو شي شويه ديال البسكويت وكنحطوه هكا، وما تخافوش راه غادي يطاب مع لا كريم. وانتوما قياسكم شحال كتبغيو البسكويت، انا درت غير شويه. ودابا غادي نزوقوهم باخر طبقه ديال لا كريم باتيسير مع شوكولا. انا درتها في لابوش ادوي وانتوما تقدروا ديروها غير بمعلقه الا بغيتو. وها هو الشكل النهائي ديال الوصفه ديالنا اليوم. كيجي ديسير ساهل في المقاده، بنين ودغيا خفيف في هذا الصيف، كنبغيو شي حاجه خفيفه وسريعه في المقاده. الا عجبتكم لا فيديو ديروا ابوني لاشين، خليو لي لايك، وخليو لي تعليق، قولوا لي الا بغيتو تعرفوا شي ديسير اخر ولا شي ديسير بغيتوني نقادو. وكنتمنى هادشي يكون نال الاعجاب ديالكم. نتلاقى بكم في فيديو اخر. باي باي.